السلام عليكم متابعينا، اليوم راح نعلمكم طريقة حساب الذهب، طريقة سهلة ومبسطة جدا. ندخل أول شي على الصايغ، نقول له ايش قد سعر المثقال اليوم. راح يقول لنا مثلا 650، 650. نجي بالحاسبة نكتب 650، نقسمه على 5 حتى نطلع سعر الغرام، لأن احنا شغلنا كله بالغرامات مو بالمثاقيل. هسه هذا سعر الغرام 130، المثقال 5 غرامات، كل مثقال 5 غرامات. هذا هسه سعر الغرام. نيجي نختار القطعة اللي نريدها، نختار مثلا هذا الموديل، نسأله هذا ايش قد تاخذ عليه اجور كل غرام، يقول لنا مثلا 12,000، هذا الموديل اجوره 12. نيجي على الحاسبة، طلعنا احنا سعر الذهب ايش قد صار؟ صار 130، هذا سعر الغرام الذهب بس، زائد نقول 12,000، ايش قد صار؟ صار 142 سعر الغرام مع الإيجور، يعني سعر الذهب مع الإيجور. نيجي على الميزان نقول له انطيله الوزن مال المحبس، شي طلع وزنه؟ 7 غرامات و340. هو هنا بعد صفر، احنا نقرأ هذا 340 او تقروه عادي يعني، بس هذا يغير هو بعد ما ثابت. 7 غرامات و340. نيجي هنا 142 هذا مع الإيجور، نضرب في 7 غرامات 3 4، كتبوه هيك أو تكتبوه 340 نفس الشي، أو 3 أو 34 عفوا نفس الشي. نقول له يساوي، يطلع هذا سعره 1,042,000، هذا سعر الخاتم 1,042,000 كامل، هذا سعره مع الإيجور. والسلام عليكم.